جميوش. روح قول للمعلم خالد عايزين نسقي 10 ربعات نشوي. استنى اشوف لك معاك كام. كام دي؟ 40. ازيك يا حاج خالد؟ اهلا، عايز ايه يوسف؟ في حاجه ولا ايه؟ ابويا لما يقول لي عايزين نسقي الربعات عشان نشفوا. مين هو ابوك؟ شفتوش قبل كده؟ عم احمد. احنا معصر. وفين الفلوس؟ ها؟ 40 جنيه. لا، ال 40 جنيه ديت قول واحد بقى شبان. مسكين لو يا عم قول واحد بقى شبان. يلا اه. فاضيين احنا للشغل ده. ابوه ايه لما يقول لك اشتري بها سبانخ انا قلت له مش راضي يسقيني. يا ابني اقول له ما اسكين. مش راضي، ما قلت جيب بها سبانخ ده قليل، اقل حاجه قال عايز 500 جنيه. 500 جنيه ليه؟ ما اعرفش انا عارف. بقول له سكينه والمره الجايه لا بديها. انت اللي تعال كل وين. ماشي. حاج خالد زي الحال عجل الله وحشني. عامل ايه؟ كويس. كله تمام. في حاجه ولا ايه؟ عايزين نسقي يا حاج. انت بعت لي ب 40 جنيه وعايز تسقي يا عم سقينا والمره الجايه بديك الفلوس. عشان خاطرك انت بس يا احمد. ما يلا عشان خاطر بس عايز يا حاجات؟ بس يا عم يلا.